السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة مطبخ أم نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد، وصفة جديدة. وصفتنا اليوم هي الوصفة اللي دايرة الضجة اولا الطوندونس ديال هاد السنة 2018، والمعروفة باسم نمبر اند ليتر كيكس اولا لي غاتو اون فورم دي شيفر اي دي لتر. فانا هنا كما كتشوفوا اختاريت انني نديرها على شكل قلب كنوع من التغيير، وهي لي غاتو اللي كيجيو على شكل طبقات مزينين بكريمات بشوكولا بقطع ديال الحلويات اولا الفواكه. فبالنسبه للارقام فكنديروا العمر ديال الشخص اللي عنده عيد الميلاد اولا الحرف الاول ديال الاسم ديالو. انا هنا اختاريت انني نديرها على شكل قلب، فبزاف منكم طلبوا انني ننزل طريقتي في هذا لو غاتو، فجات فرصه انني نحضرها لعيد ميلاد الزوج ديالي، وصورت لكم يعني المراحل ديال التحضير ديالها. فهي ممكن تحضروها باشكال متنوعه ديال لا كريم اولا لي صابلي جينواز، فغادي نهضر على هادشي من بعد. والتزيين كيبقى طبعا على حسب الذوق ديالكم واللي متوفر عندكم. فكما كتشوفوا عندي هنا فانا درت طبقات ديال البسكوي صابلي باللوز. ايضا زينت بغاناش مونطي اللي كنت قدمت لكم الوصفه من قبل، واللي كيجي رائع رائع جدا ولذيذ، وايضا كيتحمل اننا يعني نشكلوا لو غاتو ديالنا ونديروا طبقات ويبقى قابض في يعني الشكل ديالو اولا في القوام ديالو. فطبعا وصفه اللي سهله جدا رائعه، كما كتشوفوا كيجي الشكل ديالها جميل جدا. فخليكم معايا غادي نشوفوا المقادير، طريقه التحضير وفرجه ممتعه. فبالنسبه لهاد الوصفه فاول شيء كنبداو به هو لا غاناش مونطي كنحضروه. بالنسبه للطريقه ديال التحضير ديالو غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، هي الوصفه اللي نزلت من قبل. غاناش اللي كيجي رائع جدا، كيجي لذيذ وممكن تنكهوه وتلونوه بالالوان كما قلت لكم يعني في الفيديو السابق باللي بغيتو. فهنا من الافضل كتوجدوا لا غاناش اللي لا قبل، باش النهار اللي غادي تحضروا فيه لو غاتو ديالكم كتطلعوا لا غاناش مونطي، يعني كتمونطيو الغاناش ديالكم وعاد كتديروا تزينوا به لو غاتو. نفس الشيء بالنسبه للعجينه الصابلي، فمن الافضل كنفضل انكم توجدوها ليله قبل. فهذه اشياء اللي كتسهل عليكم التحضير ديال لو غاتو ديالكم، في نفس الوقت كتعطيكم نتيجه رائعه. فكنحتاجوا في العجين ديال الصابلي باللوز ديالنا 200 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، 2 اصفار البيض، كنحتاجوا 75 غرام ديال بودره اللوز، 130 غرام ديال السكر سنيده، وكنحتاجوا 300 غرام ديال الدقيق. فهنا هاد المقادير اللي كتشوفوا قدامكم هي نفس المقادير اللي ذكرت، ولكن نتوما ديروا مقادير كامله، لان ملي وجدت العجين بان ليا قليل فعاودت كميه اخرى. فانتوما ديروا هاد المقادير اللي ذكرت وايضا اللي غنكتب لكم في صندوق الوصف. كنخلطوا الزبده مع السكر سنيده مزيان، يعني كنخدموا الزبده والسكر مزيان بيدينا. هنا كما قلت لكم الزبده تكون بحراره المطبخ. وغادي نهضر لكم دابا على هاد لو بسكوي. فهنا هاد لو غاتو ممكن كما قلت لكم ديروه بهاد لو بسكوي، كيف ما يمكن لكم ديروه بلا جينواز. ايضا ممكن ديروه بصابلي بروتون، كيف ما يمكن لكم ديروه بصابلي يعني عجينه صابلي عاديه ديال السكر، يعني الطحين والزبده والسكر. فكيبقى لكم الاختيار. انا كنفضل هاد لو بسكوي كيجي مقرمش وفي نفس الوقت كيجي مذاق لذيذ، لانه كنستعملوا فيه اللوز كما كتشوفوا. كنضيف اصفر البيض للزبده والسكر. فهنا كما قلت لكم في المقادير كنديروا 2 اصفار البيض. الا يعني من بعد ما تجمعوا الخليط ديالكم الا بقات العجينه ما تجمعاتش، فهنا ممكن تضيفوا اولا تجمعوها بشويه د الماء، او الا باقي متوفر عندكم اصفر البيض كتجمعوا به. كنضيفوا بودره اللوز وكنضيفوا الدقيق وكنجمع الخليط مزيان. ما نساوش ايضا نضيفوا واحد رشه د الملح. فهنا كنحاولوا اننا ما ندلكوهاش بيدينا بزاف، يعني فقط كنغلف العجين بلاستيك غذائي وكندخلو للثلاجه. فكما قلت لكم من الافضل انكم توجدوه ليله قبل كيجي، فكيبقى افضل يعني كيساعدكم لا في الوقت ولا في يعني حتى في الخدمه ديالو، او لا على الاقل كتخليوه واحد نص ساعه في الثلاجه. كناخذوا العجين ديالنا، هنا كنقولوا يلا خرجناه من الثلاجه لانه خليته ليله كامله فكيكون شويه قاصح، يعني عطيوه شويه ديال الوقت والخاطر. هنا بين جوج ديال ورق الطهي كنسرح العجين مزيان. ثم كناخذ اطار اللي على شكل قلب كما كتشوفوا، وكنقطع هاد العجين. كنقطع ايضا قلب صغر منه على هاد الشكل.
في الوسط. يعني حاولوا هاد القلب اللي كيكون الثاني يكون صغير باش كيخلي لكم دوك الجوانب فين غتزينوا لو غاتو ديالكم. بالنسبه الا كنتو بغيتو ديروه على شكل حروف او لا على شكل ارقام، فمتوفره مواقع اللي كتخليكم انكم تقدروا تامبريميو او لا تخرجوا يعني صور على فورما اكات اللي كتعطيكم هذاك الشكل ديال الرقم او لا ديال الحرف. ومن بعد هذيك الورقه من بعد ما كتامبريميوها هي اللي كتحطوا على العجين وكتقطعوا باش كتعطيكم داك الرقم ولا الحرف اللي بغيتو. هنا وضعت العجين ديالي في انيه ديال الفرن وكنزول الزوائد. حاولوا انكم ما ترقوهاش بزاف، يعني العجين ما يجيش رقيق بزاف لانه ما فيش الخميره باش يتنفخ، يعني السمك اللي كديروا ليه كيبقى به تقريبا. فحاولوا انكم ما ترقوش وفي نفس الوقت ما تغلظوش. ثم كندخلوا البسكويت ديالنا للفرن على حراره 150 درجه تقريبا 15 دقيقه. فهنا فاش كيبدا كيبان لكم بدا كيتحمر في الجناب، ما تخليوهش يتحمر تماما. فكما قلت لكم فاش كيبدا الجوانب ديال هذا البسكويت ديالنا كيبداو يتحمروا كنخرجوا الانيه ديالنا من الفرن. اذا بنفس الطريقه كناخذ العجين مره اخرى وكنطلقوا شكل مره اخرى الشكل ديال القلب. كنزول داك القلب اللي في الوسط يعني بنفس الطريقه باش حضرت الشكل الاول، وكنطيبوا بنفس الطريقه ايضا. من بعد ما كنخرج البسكويت ديالي من الفرن وكنخليه يعني كنخليه حتى كيبرد تماما، لانه في الاول ما نقدرش كيكون باقي يعني رطب ما كنقدروش نهزوه. خليوه يبرد تماما باش تقدروا تحكموا فيه تهزوه وما يتهرش. ثم كنوضعو في الطبق اللي غادي نقدم فيه لو غاتو ديالي كما كتشوفوا على هذا الشكل. وكنبدا التزيين ديالي بلا غاناش مونطي. فكنوضعو في بوش يعني بوش عاديه ما مسنن ما والو، راس ديال لي ماكارون باش كنحضروا لي ماكارون. وكنبدا نزين في هذا لو بسكوي. وكما قلت لكم الوصفه ديال لا غاناش مونطي غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. ايضا هنا ممكن نستعملوا كريمات اخرى ككريمه ديال الزبده نكوها اللي بغينا. ايضا الا بغينا نستعملوا لا كريم العاديه شونتي فهنا كتكون هي شويه خفيفه تقدر ما تستحملش الثقل ديال لو بسكويت الثاني مع داك التزيين اللي كنزينو. فهنا من الافضل مثلا تضيفوا لها يعني الطريقه اللي كنت عطيتكم من قبل، كتضيفوا البودغ شونتي لا كريم او الكريمه السائله وكتضربوها فكتجي عاقده اكثر. فكما قلت لكم يعني لا كريم او البسكوي فكيختلف كيبقى على حسب الذوق ديالكم، ولكن هذه الطريقه اللي عطيتكم في الفيديو فرائعه يعني تيجي تجانس رائع بين هذا البسكوي مع لا غاناش مونتي. ثم كناخذ القطعه الثانيه ديال البسكوي ديالنا وكنوضعها فوق من لا غاناش مونتي على هذا الشكل، وكنكمل التزيين مره اخرى بهذا الشكل. كما كتشوفوا ايضا هنا زينت بلي بيتال ديال الورد. ايضا وضعت شميعات في الوسط وزينت ايضا الوسط ديال القلب بلي بيتال وبواحد القلب كما كتشوفوا. فهاد الزين كيبقى كما قلت لكم اختياري ليكم. وغادي نزين ايضا بلي ماكارون. بالنسبه لطريقه تحضير لي ماكارون غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. هنا اختاريت يعني لي ماكارون اللي غيمشيو ليا مع الاشياء اللي انا استعملت في لو غاتو. فلا غاناش مونطي كما شفتوا او لا غتشوفوا في الفيديو انني استعملتها باللاباط يوزو اللي هي واحد لاباط اللي كتعطينا مذاق ديال الحامض. فاستعملت لي ماكارون باللون الاصفر اولا بالمذاق ديال الحامض. ايضا استعملت ماكارون غوز اللي غيعطيوني واحد الغابيل ديال الفرomboise اللي غادي نزين به من بعد. وايضا لي ماكارون موف اللي بمذاق ديال الميرتي اللي غيعطيوني ان غابيل ديال الميرتي اللي انا كنزين به. فكما قلت لكم التزيين كيبقى اختياري ليكم باللي متوفر عندكم وطبعا على حسب المناسبه. وايضا زينت هاد القطعه ديال الشوكولا كما كتشوفوا عندي قطعتين ديال الشوكولا على شكل قلب والاخرين اللي مكتوبه فيهم لوف. فهادوك يعني اللي متبع معايا فكنت وريتكم هذا المول اللي كيعطينا هذا الشكل يعني كيجي مكتوب. فايضا القلب اللي سامبل فهذا كان حتى هو بنفس الطريقه كانت يعني فيه الكتابه. من بعد ملي استعملت هذيك البلاصه اللي فيها الكتابه كيبقى غير الشكل ديال او لا فورم ديال القلب. وغادي نزين ايضا بواحد القطعه ديال الشوكولا اللي مكتوبه فيها جويوز انيفرسير. ايضا هو مول.
اذا كان هذا طريقه التحضير ديال الكاطو ديالنا. غادي نخليكم الان مع الشكل النهائي ديالو. وكما كتشوفوا فهذا الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا كيجي على هذا الشكل، كيجي رائع جدا. كما كتشوفوا الشكل ديالو ايضا في مذاق فكيجي روعه روعه. فلا غاناش مونطي كتعطي واحد لا تيكستور زوينه يعني وايضا المذاق ديال لاباط يوزو كتعطي واحد المذاق رائع جدا. وايضا لو بسكوي فمن بعد ما كنضيفوا ليه لا كريم فكيتنزل يعني فما كيبقاش قاصح كيف ما طيبنا، وطبعا كيبقى محتفظ بالقرمشه ديالو، كيجينا سهل اننا نقطعوه. وكيجي تجانس طبعا من لا غاناش مونطي اللي كيكون يعني حلو بالشوكولا، وفي نفس الوقت فيه داك اللوغو ديال اليوزو لاباط يوزو اللي هي الحامض، ايضا الحموضه ديال لي فخوي اللي حنا ضفنا، وطبعا القرمشه ديال البسكوي. يعني تجانس رائع رائع جدا. نتمنى هذه الفكره تعجبكم، وايضا طريقه تحضيرها يعني الوصفه ككل تعجبكم. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليوا لي لايك، تعليق، اشتراك في القناه. وايضا المزيد من الوصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisineomnida.ma. وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيواس اومنيدا سواء بالعربيه ولا بالفرنسيه. ومرحبا بكم دائما وبصحه وراحه.